السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الدكتور مجدي عبد الرازق، استشاري جهاز هضمي وكبد وحميات. أتشرف بوجودي معاكم النهاردة. إن شاء الله هنتكلم عن أنيميا نقص الحديد. أنيميا نقص الحديد من ضمن أهم أنيميا موجودة عندنا في بلادنا. طبعا احنا عندنا الأنيميا نتيجة أسباب أخرى، لكن 80% من اللي موجودة عندنا في بلادنا نتيجة أنيميا نقص الحديد. الحديد ده بيدخل في مكونات الهيموجلوبين، والهيموجلوبين دي مادة موجودة في كرات الدم الحمراء، ودي مادة مهمة جدا لأن هي اللي بتحمل الغذاء والأكسجين لجميع خلايا الجسم. وبالتالي أي نقص في الحديد هيؤدي إلى نقص في الهيموجلوبين، وبالتالي هيحصل ضعف في نقل الغذاء والأكسجين لكل خلايا الجسم، وبالتالي كل أعضاء الجسم هتعاني من الأنيميا وهتعاني من الأعراض زي الإرهاق وزي تعب، زي صداع، زي خمول، زي عرق من أقل مجهود. يعني كل أعضاء الجسم هتعاني. طيب، مهم جدا إن احنا نبقى عارفين إن في بداية الأمر المريض ما بيشعرش بالأعراض. ليه؟ لأن بتبقى الأنيميا بسيطة، لكن هو بيشعر بالأعراض لو الأنيميا كانت شديدة. وبالتالي لازم ناخد بالنا وننبه، ويبقى عندنا الوعي الكافي ان احنا نعرف المريض ان اي خمول او اي تعب ده شيء مش طبيعي، لازم تكشف والدكتور يشوف ايه الموضوع ويعمل التحاليل اللازمة عشان نكتشف اذا كان في انيميا نقص حديد ولا لا. طبعا مهم جدا ان احنا نبقى عارفين ان اهم سبب لانيميا نقص الحديد هو سوء التغذية. في بعض الناس مثلا نباتيين او بيعتمدوا اصلا على اكل الخضار اكتر من اللحوم. لا، بننبههم ان الحديد ده موجود اكتر في البروتين الحيواني زي اللحوم وزي الكبدة وزي السمك وزي الدجاج. طبعا في ايضا حديد موجود في النباتات زي الجرجير وزي السبانخ وزي البنجر وكده، لكن الحديد اللي موجود في اللحوم الحيوانية ده امتصاصه بيبقى كويس جدا، احسن بكتير من امتصاص الحديد اللي موجود في النباتات والخضروات. طيب، بالنسبة ده اهم شيء طبعا. من ضمن الاسباب المهمة لنقص الحديد في جسم المريض النزيف. في بعض الأحيان في ناس بيبقى عندها بواسير، أو عندها سرطان في القولون، أو عندها قرحة في المعدة. كل الأمراض دي بتؤدي إلى نقص في الحديد، وبالتالي إلى أنيميا نقص حديد. أيضا في بعض السيدات بيبقى عندهم طول فترة الحيض، أو عدم انتظام في الحيض، وبالتالي بيحصل لهم أيضا أنيميا، وخصوصا لما بيكونوا مركبين وسيلة وكده. ده بيتزود في بعض الأحيان من النزيف عند السيدات، وبالتالي معرضين لأنيميا نقص الحديد. طيب، بالنسبة لبعض الأمراض التانية بيحصل سوء امتصاص للحديد، زي مرض اسمه السيلياك، او مرض القولون التقرحي، او مرض كرونز. دي امراض في الامعاء بيحصل فيها ان الحديد لا يمتص بطريقة جيدة، وبالتالي المريض ده بيعاني من انيميا نقص الحديد. او في بعض الناس بتاخد ادوية زي الاسبرين او زي البروفين، ودي طبعا بتؤدي القرحة في المعدة، وبالتالي بيحصل نقص حديد. او في بعض الاشخاص بيتبرعوا بالدم بصفة منتظمة، ممكن معرضين ان هم يحصل لهم برضك نقص في الحديد، وبالتالي انيميا نقص حديد. الاطفال الرضع، لو احنا اعتمدنا فقط على الرضاعة الطبيعية، اللبن الام بيبقى فيه نقص في الحديد، وبالتالي لو احنا ما زودناش الطفل دوت بمكملات غذائية او اكل اطعمة فيها حديد،
الطفل ده معرض ان هو يجيله انيميا نقص الحديد. طيب بالنسبة برضك للأم الحامل، الأم الحامل معرضة برضك إن يجي لها نقص حديد، لأن جسمها محتاج كميات حديد زيادة، وممكن تكون هي ما بتعوضش بالنسبة للأطعمة بتاعتها، ما بتاكلش لحوم بدرجة كافية، وبالتالي فهي برضك احتياجها بيزيد ومعرضة لأنيميا نقص الحديد. طيب بالنسبة للناس دي، ايه هي الاعراض المهمه اللي تخليني افكر ان المريض ده عنده نقص حديد؟ في بعض الاحيان بلاقي شعور بالتعب، ارهاق، ضعف عام. في بعض المرضى بيحسوا بالام في الصدر، بروده في الايدين والقدمين، صعوبه في التركيز وصداع ودوخه، شحوب في الجلد، عدم انتظام في ضربات القلب. في بعض الناس بيجي لها رغبه في ان هي تاكل حاجات غير طبيعيه، زي مثلا تلج او طين، ودي طبعا حالات نادرة. لكن في بعض الناس بيجي لها ضيقة نفس، او بنلاقي ان الاظافر بتاعتها مقوسة وسهل تكسير الاظافر، بتتكسر بسرعة وبيتغير شكلها، بتبقى عاملة كده زي المعلقة. بنلاقي برضك ان في بعض الحالات فيها تشققات حوالين الفم، او تورم في اللسان وتقرحات في اللسان. كل دي من ضمن اعراض الانيميا. طب هل ممكن الموضوع يزيد اكتر من كده ويحصل مضاعفات؟ طبعا. لو ما تعالجتش الانيميا ونقص الحديد هندخل في مضاعفات، ومن ضمن المضاعفات دي مشاكل في القلب، او عدوى متكررة نتيجة نقص في المناعة. وبعض الأحيان السيدة الحامل ممكن تؤدي إلى ولادة مبكرة، أو تولد طفل ناقص في النمو. طيب بالنسبة لتشخيص الأنيميا، طبعا التشخيص بيعتمد على كشف الطبيب من الناحية الإكلينيكية، وإن هو بيعمل بعض الفحوصات منها صورة الدم. طبعا الدكتور بيشوف إن الهيموجلوبين منخفض، الهيماتوكريت منخفض، حجم كرات الدم الحمراء منخفضة. طبعا في حالات تانية بيحصل فيها نفس الموضوع زي الثاليسيميا او السيدروبلاستيك انيميا، ولكن اكتر شيء بيعمل هذه ال الحاجات هي الانيميا نقص الحديد. طيب بنعمل بقى حاجة تانية اسمها الايرن بروفيل، عشان نشوف هل فعلا في نقص حديد ولا لا، عشان نميز نوع الانيميا. فاحنا بنعمل السيرم ايرن بنلاقيه منخفض، بنعمل التوتال ايرن بايندينج كاباسيتي بنلاقيه عاليه، بنعمل الفيريتين بنلاقيه منخفض، بنعمل الترانسفيرين ساتوريشن بنلاقيه منخفض. فبنتاكد ان فعلا هذا المريض عنده نقص في الحديد. زي ما اتفقنا في بعض المرضى ما بيوصلوش لدرجة الأنيميا، يعني هو ممكن يكون عنده نقص حديد، أيوة، بس الهيموجلوبين كويس، لكن برضك هيعاني من أعراض نقص الحديد. صحيح مش هتبقى باينة قوي، لكن لازم نبقى واخدين بالنا إن في ناس عندهم نقص حديد بس ما وصلوش لدرجة إن الهيموجلوبين ينخفض. طيب بالنسبة للعلاج، طبعا بالنسبة للعلاج في بعض الأحيان بندي أقراص حديد بأنواعها المختلفة، دي بتحسن جدا جدا من حالة المريض، بس بنستمر عليها من 3 شهور ل 6 شهور. في بعض الحالات بنديها حقن، وده نادرا ان احنا ندي حقن، لان في بعض الاحيان بتعمل نوع من انواع الحساسية الشديدة. وفي بعض الاحيان لما بنلاقي انيميا شديدة جدا جدا بندي نقل دم. طبعا الأهم من كل ده إن إحنا لازم نشخص إيه هي سبب الأنيميا بتاعت نقص الحديد. يعني لو المريض ده عنده مشكلة في القولون، مثلا عنده سرطان في القولون أو عنده بواسير، لازم نعالجه. لو المريض ده عنده قرحة في المعدة لازم نعالجها. لو المريض ده أساسا عنده قولون تقرحي، أو عنده كرونز، او عنده اي مرض من هذه الامراض، لازم نعالجه.
لو المريض ده بياخد اسبرين كتير او بياخد بروفين، لازم ننبهه ان ده ممكن يؤدي الى تقرحات في المعدة، وبالتالي معرض ان هو يجيله نزيف، وبالتالي هيحصل نقص في الهيموجلوبين ويجيله انيميا نقص حديد. لو المريض ده بيعتمد اكتر على الخضروات وكده وما بياكلش لحوم او عنده سوء تغذية، لازم ننبهه ونفهمه اهمية اكل اللحوم الحيوانية. ارجو ان كنتم تكونوا استفدتم من الفيديو، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.